حكم اتحاد الكواكب المجرة 250 عاما، ساد خلالها الحب والقانون بين الناس، لكن الأطماع الفردية وحب السلطة زعزعت أمن المجرة وأدت إلى انهيار الاتحاد، وكانت تلك بداية عصر الحروب الأهلية. شهوة السلطة دفعت إلى حروب مدمرة وأيقظت أحلاما أنانية نامت سنين طويلة. في هذا الزمن ظهر في أسطول جوجو فتى يدعى راير يوجا ويلقب هزيم الرعد. الإمبراطور دانجو كان أكثر المنافسين على حكم المجرة قوة، شن حروبا واسعة احتل بها المنطقة الشمالية من المجرة وفرض عليها سلطته. إمبراطورية ساكورا التي يحكمها شوزين الذي كان يدعو للسلام بين إمبراطوريات المجرة تعيش الآن ظرفا حاسما. سيموني، أصغي إلي يا ابنتي، لم يفت الأوان، يمكنك أن تهربي. سأبقى معك حتى اللحظة الأخيرة، لن أهرب، سأقاتل دفاعا عن وطني. لا يمكن عزيزتي، أمك هي ابنة آخر إمبراطور حكم المجرة، فإذا قتلت فلن يبقى أحد يذكر بضرورة اتحاد المجرة، وأنا أرى يا ابنتي أن من واجبي أن أحافظ عليك. ولكنني ابنتك، ابنة الإمبراطور شوزين، ومن واجبي البقاء معك. فكري بعقلك لا بعاطفتك، لا زلت في مطلع شبابك، وأنا أعلق عليك آمالا كثيرة. والآن اخرجي من القصر. لا أستطيع يا أبي، لا أستطيع. سيموني، أريدك أن تكوني شجاعة يا ابنتي. عشت حياتي كلها وأنا أحلم أن تنتهي هذه الحروب ويعم السلام المجرة. عملت من أجل ذلك لكنني لم أنجح. هذا الحلم هو أثمن شيء أستطيع أن أورثك إياه. أعديني أن تفعلي ما في وسعك من أجل تحقيقه. أعدك. أظن أن رجال جوجو اقتحموا أبواب القصر. اسمعوا أيها الجند، سنقاتل حتى النهاية، وسنري العدو أننا لا نستسلم مهما كبرت قوته. سيموني، هيا اخرجي يا ابنتي. أبي، يجب أن تسرعي يا أنستي، السفينة في انتظارك. لا أريد. اقضوا عليهم، هيا. هزيم، الحراس يهاجموننا، لنقضي عليهم جميعا يا صخر، هيا. البقية لكما. قف، هل أنت شوزين؟ أنا الإمبراطور شوزين أيها الجندي. إذا قاتلني. ابتعد عن طريقي. مستعد؟ أنت مقاتل جيد لكن لا تتحلى بأخلاق الفرسان، فلم تعرف من أنت. معك حق، أنا متسرع دائما. راير يوجا، لقبي هزيم الرعد، أنا من فرقة الصدام من الأسطول الثامن. لديك روح قتالية عالية، فحتى أعضاء مجلس الأربعة الأقوياء لا يستطيعون دخول قصري بهذه السرعة. أحب أن أكون دائما الأول في كل شيء. يعجبني هذا الاندفاع. استعد. مستعد. جيد،
أنت قوي. وأنت مقاتل ماهر. لنتابع. أبي. ما الأمر؟ لا شيء. لقد قتلت والدها. قاتل، لن أسامحك أبدا. هزيم، لماذا أنت عابس؟ تعال وتناول طعامك معنا. لا أرغب في تناول الطعام الآن، دعني. يجب أن تأكل، فقد بذلت جهدا كبيرا. قلت لك لا أريد. أمرك غريب اليوم يا هزيم، لماذا يخيم عليك الحزن هكذا؟ يجدر بك أن تكون سعيدا، فقد نجحت في القضاء على الإمبراطور شوزين. أيها الغبي، هل تظن أنني أفرح بقتل الآخرين؟ لست نادما على قتله، فهذا واجبي، لكنني لست سعيدا أيضا. آسف، لم أقصد أن أزعجك. ما بك؟ أنت مقاتل، والموت مألوف في حياة المقاتلين. أعرف هذا. أحب الحياة، أحب أن يعيش الجميع بأمان. نهنئك بالنصر على إمبراطورية ساكورا. شكرا، إن هذا النصر لنا جميعا أيها الأبطال. أهنئكم. شكرا. أصبحت المنطقة الشمالية تحت سيطرتنا الآن. سنوجه جهودنا إلى المنطقة الجنوبية. جيمبي، قيادتك الجيدة لفرقتك حققت النصر على إمبراطورية ساكورا. سيدي الإمبراطور، نحن لم نقم إلا بواجبنا، ومستعدون دائما لتقديم أرواحنا في سبيل أن تصبح حاكم المجرة كلها. إننا جنودك الأوفياء أيها الإمبراطور المبجل. هذا الرجل يحب التملق كثيرا. معك حق. هذه هي جواهر شوزين، هديتنا لك أيها الإمبراطور. جواهر شوزين؟ كنا زملاء في أحد أساطيل اتحاد كواكب المجرة، وكنت أحبه، لكنه عارضني. كل من يعارض دانجو سيلقى الجزاء نفسه. أيها المسكين، كان عليك أن تعرف أنني الأقوى وأنني سأفوز في النهاية. على كل لا بد من الموت. دعوني. يا للعار، كيف فعلتم ذلك؟ أنتم لا تخجلون من أنفسكم. سيموني، إنها الحرب، والحرب قاسية جدا ولا يمكن أن ترحم أحدا. سوف تعيشين معنا في هذا القصر وستعاملينني باحترام شديد. لا، سأقتلك. من الأفضل لك أن تستسلمي وتنسي والدك، وإلا فإنك ستخسرين حياتك. لا أحب الذين يعارضونني حتى ولو كانوا أطفالا. ابتعدوا عن طريقي، دعوني أدخل.
قف مكانك. لا تقف في وجهي. إياك أن تتحرك. دعني، أريد أن أتحدث إلى الإمبراطور. لدينا ضيوف مضحكون. إنه فتى متهور. سيدي الإمبراطور، أنا راي ريوجا من فرقة الصدام. أضع سيفي تحت قدميك وأستأذنك بالكلام. هل سمحت لي؟ كيف تجرأت أيها الوقح على اقتحام مجلس الإمبراطور؟ انتظر يا فورماي، دعنا نسمع ما لديه. حاضر. تكلم أيها الفتى. سيدي الإمبراطور، أرجو أن تخصص مكافأة لفرقتنا. ولم المكافأة؟ نقاتل ونخاطر بحياتنا ولا نتقاضى سوى 5 قطع فضية. الاعتراض على الأجور ممنوع، ألا تعلم هذا؟ أعلم هذا، ولكننا خضنا حربا مخيفة وانتصرنا على إمبراطورية ساكورا، وقتلت الإمبراطور شوزين بسيفي. أريدك أن تدفع تعويضا لأسر زملائنا الذين قتلوا. يكفي أيها الجندي. حسنا أيها الجندي راي ريوجا، سمعت أنك فتى شجاع، قدت أسطولي للنصر على جيش ساكورا. حقا؟ ولكنني لا أدفع تعويضا. الجندي مات وانتهى الأمر، ولن يفيده التعويض أبدا. ولكن التعويض سوف يفيد عائلته الفقيرة. لا علاقة لي بعائلتهم، أريد جنودا يقاتلون من أجلي أنا، لا من أجل عائلتهم. هذه قسوة يا سيدي. اخرس. عد إلى ثكنتك أيها الجندي. لا تلمسني. لا تبالغ في عنادك، انهض وكن مطيعا. قلت لك لا تلمسني. أدبوا هذا المغرور. ليس في مصلحة أحد أن يقف في طريقي وأنا غاضب. دعوه لي. جادر؟ منذ وقت طويل لم ألتقي فتى شجاعا. أنا الآن خصمك. سأنال منك. جرأتك مدهشة، أنت تعجبني. لم ينتهي القتال بعد. أنت فتى متهور، وهذا سيوقعك في متاعب كثيرة. عليك أن تتعلم التهذيب. والآن هل فهمت هذا الدرس جيدا؟ دعيني. هذا ظلم. أنا أحب الجنود المطيعين وأرفض الفوضى. أنت ظالم. لا فائدة منك، لذا استعد للضربة القاضية. انتظر، لا تفعل هذا. ترى ماذا تريد السيدة ريلا الآن؟ لماذا جئت إلى مجلسي الآن يا ريلا؟ ولماذا تطلبين إلى جادر أن ينتظر؟ أريدك يا أبي أن تعفو عن هذا الشاب. أعفو عنه؟ ولماذا تطلبين هذا؟ لأننا انتصرنا على ساكورا. أنا لا أفهمك يا ريلا، ما علاقة انتصارنا بالعفو عن هذا الفتى؟ لا أحب أن يعكر صفو سعادتنا بالنصر قتل هذا الفتى المسكين. أنت سيموني ابنة الإمبراطور شوزين حاكم ساكورا. أعرف أنك حزينة لموت والدك، لكن هذا لن يمنعنا من الفرح والاحتفال. ألا يستحق انتصارنا احتفالا كبيرا؟ بلى يستحق. لنحتفل أيها الرجال بانتصارنا على إمبراطورية ساكورا. ترى هذا سيحل بهزيم. سيعدم. الاعتراض على الأجور ممنوع وعقوبته الإعدام. ولكن هذه عقوبة قاسية. قام هزيم بالكثير من الأعمال البطولية، لا يمكن أن يموت بهذه البساطة. أعتقد أن الأذى سيصل إلينا نحن أيضا. قد نسجن ونطرد من الخدمة العسكرية لأننا صديقاه. لابد أنهم وضعوه في السجن في انتظار الإعدام. لما لا ننقذه؟ هذا ما كنت أفكر فيه يا تاسكي. رائع، نحن متفقان دائما. بعد أن يبدأ الاحتفال ستعم الفوضى، عندها يمكننا التسلل إلى السجن وإطلاق سراحه.
وما العمل إذا أمسك بنا الحراس؟ عندها سوف نعدم معه حتما. معك حق، لقد وضعنا هزيم في موقف صعب، ولكن يجب أن نحاول إنقاذه. إنه فتى متهور، ولكنني أحبه كثيرا. إنه يفرض محبته على الجميع. منذ أن التقينا وأقسمنا أن لا يتخلى أحدنا عن الآخر، أصبح مصيرنا واحدا. أين أنا وما الذي حدث لي؟ سيموني هي بقية أسرة حاكم اتحاد كواكب المجرة، يجب أن نكون حذرين منها. لا تهتم، إنها تعيش في قصري وأمام عيني، ولا يمكنها أن تهرب منه، كما لا يمكنها أن تقاتل ضدي. إلى جانب هذا، عندما أصبح حاكم المجرة سينسى الجميع أمر سيموني. معك حق، ولكنني أخشى أن يستخدمها أحد أعدائك لينتقم منك يا سيدي. فكرت في كل شيء يا فورماي، وأعددت لكل احتمال علاجه المناسب. دعها تبكي والدها الآن، وبعد ذلك سنتصرف. حاضر، لكن يجب أن نستمر في مراقبتها. هزيم الرعد، سوف أنتقم منك ذات يوم. نعم، أنا التي أنقذتك. شعرت أنك مسكين، لذلك أنقذت حياتك. لا أفهمك. أعلم. فأنت لازلت غريبا عن عادات النبلاء، وهذا ما كاد يودي بحياتك. فالمثول بين يدي الإمبراطور له شروط وآداب. من الواضح أنك فتى شجاع وجريء، لكنك أحمق أيضا. فالشجاعة في غير مكانها تعد حماقة، وهذا ما حدث معك يا هزيم. أنا لست أحمق ولا غبيا، وأعرف كيف ينبغي علي التصرف في حضور الإمبراطور، ولكنني لو كنت مهذبا لما سمحوا لي بالدخول. ولا تنسي أن الإمبراطور والأربعة الأقوياء استفزوني. ومع هذا أنت المخطئ يا هزيم. كنت ستحصل على وسام وعلى لقب البطل الأول، لكنك أفسدت ذلك بسبب زملائك القتلى. أحب الأوسمة والألقاب والترقي، لكنني لا أقبل أبدا أن أصبح بطلا على حساب زملائي القتلى. في الحروب هناك دائما شخص يحصد ثمار جهود الآخرين. اسمعي، ربما كنت على حق، لكنني لن أكون ذلك الشخص. قل لي من ستكون إذن؟ سأكون الرجل الذي يغير هذه القوانين السخيفة. الأعداء! استغل العدو انشغالنا بالاحتفال فشن هجومه. حمقى! سأعدم قائد فرقة الاستطلاع! أوقفوا هجوم الأعداء! حسنا. لقد نجح هجومنا. لنتابع الخطة. شن أسطول مجهول الهوية هجوما مفاجئا في الليلة التي كانت جوجو تحتفل فيها بالنصر على إمبراطورية ساكورا. من يقود هذا الهجوم المفاجئ؟ وما هي أهدافه؟ تابعوا ذلك في الحلقة القادمة.